عليكم البنات، وصلنا لاخر بريستيج اللي غادي نقدم لكم اليوم، اللي هو بالنوازيت، اللي تيجي حتى هو شي حاجه خياليه ومعلكه البنات. بالنسبه للبريستيج بالنوازيت غادي نوريكم جميع التقنيات باش ينجح معكم. غادي نخدم معكم الفينونسي بالنوازيت، غادي نخدم معكم الكروكون. المهم غادي نعطيكم شحال تاع الاسرار باش تنجح معكم الوصفه اللي قلت لكم. بالنسبه للبريستيجات اللي ما شافش هاد البريستيجات الاخرين البنات، راه نزلتهم في القناه، ترجعوا شوفوهم بالنسبه لهذا وهذا. بالنسبه لاخر بريستيج البنات، طلب منكم هذه المره حتى هي بارطاجيو الفيديو يوصل اكبر عدد من البارطاج واكبر عدد من اللايكات البنات، باش نزيد نحط لكم حصص اخرى. كي قلت لكم اللي بالمجان، ما عليكم غير تبارطاجيوني وتدعموني باش تكبر القناه وتوصل اكبر عدد من البنات ويستافدوا كاملهم. دابا البنات غادي ندوزو لطريقه التحضير والمقادير. بالنسبه للمقادير البنات، المقادير ساهلين. عندي هي 50 غرام تاع بودره النوازيت. خديت النوازيت ودرتو هكا في الفران واحد 5 دقائق ما كايناش، وطحنته بالقشره نتاعو. ها هو عندي شويه تاع الملحه، عندي نص معلقه تاع كريمولين، انا ما عنديش عوضه البنات هكا بالعسل من النوع الجيد. عندي 85 غرام تاع السكر كلاصي مغربل، 75 غرام تاع بياض البيض، ما يعادل البنات جوج بياض البيض، ولكن من الاحسن البنات تعبروا. عندي هنا 50 غرام تاع الطحين، وعندي 75 غرام تاع الزبده نوازيت. الزبده نوازيت هي تناخذوا الزبده وتنحمروها فوق العافيه، المهم تنخليوها واحد شويه حتى يولي اللون تاعها هكا دابي، وتعطي فيها واحد الرويحه زوينه. ممكن البنات هنايا تستعملوا قريصه تاع الفاني، او لا تستعملوا روح النوازيت، واحد راس معلقه تاع روح النوازيت. صافي، دابا غادي ندوزو للطريقه. غادي نضيفوا الطحين على هاد العناصر هادو. من الاحسن كي قلت لكم البنات العبار بالميزان يبقى من الافضل، وان شاء الله الميزان الا شريتوه ما غاديش يضيع، راه غادي نحط لكم بوصفات كثيره وغادي يكونوا تحتاجوا الصراحه الميزان. غادي ناخذ النوازيت، صافي تنحركوا هاد العناصر هادو حتى تينسجموا، وغادي نضيف بياض البيض. ما كاينش سهل من هاد الحلويات هادو، وصراحه تيجيو بنان البنات. غادي نضيف بياض البيض، غادي ننزلو مزيان حيت انا عابره التدقيق. صافي، وغادي نخلطو. مجرد ما ينسجم لنا الطحين والسكر وجميع العناصر، ديك الساعه غادي نضيفو الزبده نوازيت. هانتوما تشوفوا هذاك النوازيت مع القشره تاعتو تيبان في العجينه، هانتوما تعطي واحد اللوين زوين هكا. صافي، غادي نخدم مزيان هاد العناصر هادو غير بيدينا هكا، وغادي نضيف الزبده. ما تاخذوش لنا حتى 5 دقائق تاع التوجات. صافي، وعندكم تنساو البنات هذيك القريصه تاع الملحه اللي تنقول لكم دائما عندكم تنساوها، راه تعطي واحد البنه هكا في الحلويات تاعنا. صافي، وغادي نخلط مزيان. دابا بعد ما ضفت الزبده، وغادي ناخذ المول نتاعي غادي نوريه لكم. بالنسبه للمولات غادي نعاود نهضر عليهم حيت تيجوني تساؤلات عليهم بزاف. راه احسن ماركه البنات هي سيليكو مارت، تتبقى اقتصاديه 70 درهم المول، تيدخل الفران، تتبقى مزيانه. كاين ما اكثر، كاين 200 درهم، كاين 300 درهم، كاين 100 درهم. هذه هي اللي تتبقى مزيانه هاد الماركه. كي صافي، هما بعد ما خلطوا هاد العناصر هادو هانتوما تشوفوا تيجي، وهادوك القشور تاع النوازيت تعطيو واحد الجماليه للعجين. غادي ناخذ المول نتاعي، غادي نوري لكم البنات باش غادي نخدم. هانتوما هذا هو المول باش غادي نخدم. انا عمرته عليه بالزبده، ها هو. صافي، غادي يجوني بحال الشكل تاع كيكات صغيورين. غادي ناخذ الخليط نتاعي وغادي نفرغو في المول. نتوما البنات ممكن تغطيوه وتدخلوا ليله كاملين ما زربانينش، ومن بعد ديروه في البوش وتبداو تبوشيو في المول. انا بغيت نطيبهم اليوم، غادي نديرهم في المول وغادي ندخلو للثلاجه واحد ساعتين عاد باش نطيبو، اقل حاجه ساعتين هكا باش يجيكم معلق ويجي بنين ويطلق فيه ديك النكهه تاع النوازيت. هذاك النوازيت تيجينا معلق في وسط الخليط، خصو يبقى باش ترتاح هاد لاباراي. صافي،
غادي نجيب انا غير المعلقه. نتوما من الاحسن هكا ديروا البوش، وغادي نبدا نعمر السيليكون تاعي. ما تندهنوه ما والو البنات، السيليكون ما تيتدهن ما والو، صافي تنجيبو تنبداو تنعمرو. ما تنعمروش بزاف حيت باقي هذا الخليط هذا غادي يدخل الفران وفيه اللوز وبيض البيض، غادي يزيد باقي يضاعف الحجم نتاعو. صافي غادي نبدا نعمر، غادي نخلي تقريبا واحد الربع هكا تاع المول نتاعي ما عامرش فين يتنفخ ليا. وندوزو دابا لهاديك الحشوه اللي غتجينا من الفوق، نعطيكم المقادير تاعها. دابا البنات غادي ندوزو لواحد الكروكون اللي غادي يكون فوق هاد لي فينونسي بريستيج. غادي نحتاجو ليها البنات 50 غرام تاع الشوكولاته من النوعيه الجيده، غادي نحتاجو ليها 25 غرام تاع الفيوتين، وغادي نحتاجو 20 غرام نتاع البراليني، وغادي نحتاجو قهوه سريعه الذوبان. غادي ندوب الشوكولاته البنات، ها هو باقي ما دابش عندي، غادي ندوبو نعاودو نرجعو ان شاء الله باش نجمعوا هاد المقادير. صافي غادي نزيد على الشوكولاته شويه نتاع القهوه، تقريبا واحد 4 معالق صغيره. غادي نضيف عليه هاد البراليني البنات، راه دوك راه بزاف الفيديوهات كيتصايب، رجعوا للفيديوهات اللي حاطه من يمتى، راه دوك ولا ممكن هكا تشريو. صافي غادي نخلطوا هاد العناصر هادو حتى ينسجموا هكا، داك البراليني مع الشوكولا ريش. وغادي نزيد الفيوتين، غادي نبدا نهرسو بيديا وغادي نزيدو هاد الفيوتين هذا البنات تعطي واحد القرمشه على الخليط، وراه تيتباع حتى هو راه متوفر عند اللي تيبيعوا مستلزمات الحلويات هكا. كي قلت لكم ممكن تشروه بالعبار، ممكن ابتداء من 10 دراهم للفوق. صافي غادي نكسرو هكا بيديا وغادي نخلطو هاد العناصر هادي. غادي نجيب المول تاع الدولار تاعي وغادي نبدا البنات تنحط فيه هذا الكروكون هذا تاعي هنايا، تقريبا واحد نص معلقه صغيره، ما نكثروش بزاف، مول الدولار راه صغير. غادي نحطو وغادي نحاول نقاد ليه الجوانب تاعو، نحاول نعمر المول تاعي مزيان هكا، نورك عليه من الجوانب باش يجي كاملو مقاد. صافي وغادي نجيب النوغا راه خدمه في فيديوهات بزاف، هذه البنات خدمتها باللوز افيلي والجنجله الابيض. صافي غادي نجيبها وغادي نحط لوجه من الساعه من تحت ولوجه الحرش من الفوق. على هاد الشكل هذا تنثبتوها فوق الكروكون. غادي نبقى البنات هكا مستمره حتى نسالي. غادي نهز المول، غادي نضرب به، غادي ندخلو المجمد حتى يجمد عاد باش ندوزو نزولوه. وهادو حتى هما غادي نهز المول ونضرب به كي قلت لكم، غادي نخليهم اقل ساعه ساعتين في الثلاجه. غادي ندخلوهم للفران اللي مشعل من قبل سخون، غادي ندخلوهم وغادي نقصو عليهم العافيه. غادي نحطو فوقهم ورق الطاي ونحطو فوقهم واحد الطاوه حيت ما بيناهمش يتنفخوا بزاف، وبينا الوجه تاعهم يجينا مسطح ومقاد. صافي ما تنخليوهمش يطيبوا بزاف هكا باش ما ينشفوناش. ومن بعد ما يطيبوا ان شاء الله ويخرجوا ويجمد لنا هاد الكروكون هذا، غادي نرجعوا باش نكملوا هكا التزيين تاع هاد لي فينونسي. صافي البنات هو بعد ما تطيب الفينونسي بالنوازيت نتاعنا تيجي على هاد الشكل هذا، ما تنخليوهش حتى تتحمر البنات، فقط تطيب تنخرجوه حيت كاين بنات بعض البنات اللي يكحلوه الصراحه من التحت راه تيجي ناشف. هانتوما تشوفوا هذا تيجي هشيش ومعلك حيت ما نشفوش الفران بزاف. كي قلت لكم تنديروا فوق ورق الطهي وتنديروا فوق واحد الطاو وتدخلوا حتى يطيب في عافيه مهيله. تنشعلوا عليه من التحت، ما تنشعلش عليه من الفوق، وهكا البريستيجات كاملين تنشعلوا عليهم من التحت ما تنشعلش من الفوق. منين تنخرجوا تندير فوق واحد الطاوه وتنورك عليه باش يجيني هكا الوجه نتاعو مسطح، ما يجينيش بومبي. صافي تندخلوا الكونجيلاتور حتى تيتجمد مزيان عاد باش تنزولوا من المول. هاد نصائح مهمين البنات هكا باش ما يتهرسش لكم. هذا هو الكروكون اللي وجدنا البارح بالفيتين والشوكولاته والبراليني، تيجي على هذا الشكل هذا. ودرنا فيه النوغا كي قلت لكم، اللي عندي فيديوهات كثار اللي البنات رجعوا لهم وغادي تلقاوهم ان شاء الله. هكا راه ساهله في المقادير نتاعها مبسطه لكم لاقصى درجه. صافي تنحيد البنات هكا بهذا الكروكون تاعي. هنايا عندي الشوكولاته البنات في نفس المول فاش طيبت هذا البريستيج هذا تاعي، في نفس المول خديتو رشيتو بالفيتين وخديت الشوكولا غيش بيض. والبنات اللي ما تعرفوش الشوكولا غيش راه هو الشوكولا غني، راه يقولوا الموالين اللي تيبيعوا مستلزمات الحلويات الشوكولا غيش راه هو الشوكولاط الحقيقي، تيجي رائع في البريستيجات الصراحه.
صافي خديتو ذوبتو كي قلت لكم في حمام مريم وكبيتو على داك الفيتين وعاود رشيت من الفوق بالفيتين باش تيجيني هكا مغبر مزيان بالفيتين. فاش تتعطو تحسوا بواحد القرمشه وتيجي منمر على هذا الشكل هذا. صافي غادي ناخذ هاد الكروكون تاعي، تناخذ بريستيج على هذا الشكل هذا. تنجيب الكاناش راه خدمنا به في لي بريستيجات الاخرين، ما شافهمش رجع يشوف الفيديوهات الاخرين البنات اللي حطيت من قبل من هذا، راه فيه بريستيجات اللي رائعين. صافي تناخذ الكروكون تاعي والنوغا، وبعد ما دهنت بالكاناش دهنه خفيفه باش تطيب، ماشي ما تنحطش. هذا هو الاول، ها هو البنات اللي تحت هو الاول، ما تديوش عليا. صافي تنحط هذاك الشوكولات اللي فيه الفيتين، تنعاود ندهن دهنه خفيفه هكا بالكاناش وتنحط على هذا الشكل. صافي النتيجه هكا. ممكن ديروا ليه تزيين هنايا بالكاناش من الفوق، واحد الوريضه تاع الكاناش هكا تبوشيوها وتديروا شويه تاع الحجرات. ممكن ديروا فيه شويه تاع الكاناش وتثبتوا النوازيط هكا من الفوق حتى هي تجي زوينه. انا ان شاء الله غادي ندير النوازيط كراميليزي وغادي نخدموا لكم في فيديو اخر الصراحه باش ما يجيش هذا الفيديو طويل. هو باش غادي نزين، غادي ندير الكاناش وغادي نحط النوازيط ان شاء الله، ومن بعد ان شاء الله غادي نوري لكم. هذا وعد مني في شي فيديو اللي قصير غادي نخدم لكم فيه نوازيط كراميليزي وتنحصلوا على هذا الشكل هذا. غادي نكمل انايا البريستيج اللي عندي وغتشوفوا هكا في طبق تقديم مع البريستيجات الاخرين اللي حضرنا. غادي نعطيكم الاثمنه وشحال خرج ليا من حبه البنات. هذا هو الشكل يا البنات تاع البريستيج بالنوازيط، تيجي على هذا الشكل هذا، تيجي اروع من الروعه كي تتشوفوا. طبقات اللي متناغمه والجيده البنات. تنتمنىكم هكا تجربوا هاد البريستيجات هادو البنات باش تعرفوا عليش تنهضر. بالنسبه للثمن تاع هذا اللي مخدوم بالنوازيط وفوق النوازيط 250 درهم الكيلو. اللي بغى يبغي واللي ما بغاش ما يبغيش البنات. نتوما صوروا السلعه تاعكم حطوها في الفيس في الصفحه تاعكم وحطوا الثمن. غادي يجيب الانسان اللي تعرف يقيم هاد الحاجات هادو، هاد البياسات هادو تعرفهم كيفاش مخدومين، غادي يعطيكم الثمن تاعكم. بالنسبه اللي غادي يقولوا لكم راه غاليين، علاش غاليين؟ هما مخدومين بالنوازيط، فيهم الزبده تاع العبار، فيهم الشوكولا ريش، داخله فيهم شحال من حاجه، شحال من المواد اللي غاليه. هادشي تنعرفوه شحال داير في المخابز الكبار. حتى المخابز الصغار راه ما فيهاش، في المخابز الكبار راه تنعرفوا الاثمنه تاعهم. بالنسبه لطريقه الاحتفاظ البنات تنجمعوهم في بواطه تدخلوهم للمجمد، هادشي الا كنتو بغيتو تحتفظوا بهم لمده طويله. بالنسبه شحال خرجوا ليا البنات، خرجوا ليا 17 الوحده من هذا الحجم هذا، 17 الوحده هذاك الخليط اللي عطيتكم. تنظن بانني ما نسيت والو. الا نسيت شي حاجه فكروني في التعليق لتحت. بالنسبه للنوازيط ان شاء الله غادي نحطو لكم في فيديو كي قلت لكم اللي غادي يكون قصير، ما غاديش يكون فيه الخدمه بزاف. وبصحه وراحه البنات، وشكرا لكم على الدعم تاعكم والدعوات الغزالين.